عسلامة، شنو احوالكم؟ شو عاملين؟ جبت لكم اليوم ال vlog من بيت بنتي. déjà قاعدين تشوفوا في وحيد القرن متاعها. عسلامة وحيد القرن، تحسوا اكبر مني. بصراحة اني ديما نحاول انه فيديوهاتي يكونوا فيهم كان الطاقة الإيجابية وفيهم كان الأخبار الباهية، لكن ساعات الدنيا فوق، ساعات الدنيا لوطة. الجمعة اللي فاتت ما كانتش جمعة سهلة لينا كعائلة. عمي توفى، الله يرحمه ونعمه، ان شاء الله ربي يغفر له، ان شاء الله من دنيته لجنته. ما نكذبش عليكم، حبيت نروح، تمنيت اللي اني بالحق نروح ونحضر للجنازة متاعه، خاطر هو اخر عم عندي. لكن الحياة والمسؤوليات ساعات ما تخليكش، وحتى كان اني مشيت لتونس وحضرت الجنازة متاعه مانيش باش نخلط عليه، يعني هم يكملوا يدفنوه ويكملوا كل شيء واني ما نخلطش عليه. يعني تفقد انسان من العائلة ما هيش حاجة سهلة حتى طرف، خاصة لعائلته، لمرته، لصغاره، مشويين كلهم عليه. مسكين تعب برشا. كيف ما قلت من الاول، ان شاء الله ربي يغفر له، ان شاء الله ربي يسامحه، ان شاء الله يا ربي من دنيته لجنته. كهو هيك الحاجة اللي نجمو نحنا نقولوها. هيك علاش اني الايامات اللي فاتوا ما كنتش active على ال social media كل، tout simplement حاجة ماهيش. اكيد منكم فما شكون اللي توفى له من العائلة، لطف عليه وكل، تحس باللي نحسو اني. وان شاء الله ربي يرحم الناس الكل وربي يغفر للناس الكل، والله لا يشوينا في حد، وان شاء الله ربي يعطي لعائلتنا ولحبيبنا والعباد نحبهم حياة مليئة بالسعادة والفرحة والصحة، امين. وهيك هي الحياة، الكلنا باش نرجعوا الروتين متاعنا، لحياتنا، لأشغالنا، لأعمالنا، لقرايتنا. القلب هو في القلب، ما يعلم به كان ربي ورب العالمين. كيف ما جبنا في الدنيا هذه باش يجي نهار وباش يهزنا، نطلب من ربي فقط حسن الخاتمة. donc نكمل ال vlog متاعنا كالعادة ونشوف شو باش نعملوا من بعد. لكم ال outfit متاعي، حاجة بسيطة، حاجة بسيطة على الاخر يا جماعة، حاجة basic على الاخر، حاجة عادية. باش نخرجوا توا، باش نهزكم معايا. هوني فما شوية شميسة. كيتان. والغادي شوفوا الطقس كيفاش. تعرفوا شو معناتها؟ تعرفوا ايش معناتها ولا ايه؟ التراي في الشمس هذه شنو باش تصير فيها توا؟ الشميسة هذه باش تودعنا بعد بعض الدقائق. الحمد لله جبت معي صحابي اني déjà. شوفوا الفرق، شوفوا في المدرك في الجاية، برشا جو، برشا جو اختي، برشا جو. صحيح ولا تربش تصب؟ صحيح ولا؟ كتارا. نعم. كتارا. دي كيم تربش تجي غزر. كتارا. هاي البلاصة المفضلة للصغار الكل. ايه، قلنا واحدة بركة déjà عندك في الدار، ها واحدة بركة باش تشربها. هذه ليه؟ من هذا باش تشربهم. شو اختار واحدة من هوني باش تشربها. كعبة بركة كويت، حطي هني، نجم تحطها هوني. لازم نخلصوها ساعة. باهي، عدنا من جديد، c'est bon، وصلنا للدار باش نعمل قهوة تاع العشية نتاعنا وباش نبدا نطيب العشاء. يمكن نشارك معكم كل خاطر اني باش نعمل مرقه من الاخر، باش نعمل مرقه بالخضره، ما تستحقش اني باش نعمل لها هكا تصوير كل شيء normalement، ولا نشارك معكم. كي تحبون نشارك معكم شنو نطيب فين في عشية والا هكا فطور ولا حاجة، تحبوا تاخذوا فكرة من عندي، قولوا لي تو نولي نصور اكثر تطيب وكل. so نعمل قهوتنا. اخي بحاجة خاطر ايه باش نبدا نطيب. هزيت شعر الفوق. بقيوتنا اللي باش تعطينا الطاقة توا باش نبداو نطيبو وننظفو كوجينه، خاطر ما نحبش نوريكم الكوجينه خاطر تسبوني. Cheers، نبداو يا سيدي. رجعت لكم نهار اخر، ونهار هذايا مشيت لل parc اني وبنتي نلعبوا. اما الحاجة اللي نحب نوريكم، تفرجوا فيه محلى من هوني. يا سلام يا سلام اختي، يا سلام يا سلام. ترشف قهوتك هوني، تتفرج على المنظر هذا، يبدا صغيرك بحذاك هوني يلعب، يبدا يلعب صغيرك من هنا. شيخة حسين ومحلاه البلاصة، أنا قلت نجي نبدلو الجو هنا. أي. عسلامة مرة أخرى، رجعتكم في نهار آخر. ال vlog نتاعي كل مرة حاسيلو في النهار، شعني عديولي حاسيلو عديولي. اليوم أول نهار في الخدمة، ادعوا لي بالخير. Donc متحمسة ومتردة شوي، bien sûr الاحساسات الكل c'est normal نحسهم من الاول. حاسيلو بعد ما نخرج ونكمل اول نهار في الخدمة نقول لكم شو عملت. ال vlog نتاعنا باش تشوف على قريب.